بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، كيف حالكم اليوم؟ نبي نعتذر اعتذار خاص لعشاق العطور والناس اللي تتابع فيا، اني في عروض وفي عطورات وفي حاجات واجد مستحقه اني اطلع من فيديو، بس من كثرة الشغل وكذا والضغط انا ما فضيتش ان اطلع فيديو. فواحدة من العروض اللي هو اللي مستحق نشرح عليه اللي هو العود الطبيعي. هذه عود قطرناه نحن، عطر خالص، عود فقط. تجربة خاصة ونادرة لعشاق العود والروائح العربية. ميزة العود هذا انه هو 1 of 1. يعني شو معناه 1 of 1؟ يعني ما فيش منه الكميات. طبعا انا لحقت عليه اخر كمية باش ننزل لكم عليها فيديو. يعني حتستخدم عود مش مستخدمة الا انت بس، بعدها خلاص يكمل. انا الكمية جت قليلة بكل، ما قدرتش انا بالشي قد خالص. ضروري شنو التقطير والتبخير يكون ادق يعني، فهذه الكمية بس طلعت اخر كمية. حبيت ان نحكي لكم على العود الطبيعي باش ما تضيعوش فرصة عليكم للعشاق العود والعطور. يومكم سعيد، السلام عليكم.